راك sûr ما غلبكش رمضان؟ ما شكيتش. الو. الو السلام عليكم. الو. الو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. راك راقد خويا؟ راني راقد. والله عطاني ال numéro تاعك قال لي. علاش خويا معليش شكون معايا؟ عطاني كريم ال numéro تاعك قال لي نوضو. ها؟ كريم عطاني ال numéro تاعك قال لي نوضو. شكون كريم؟ ما على باليش كريم صاحبك normalement وليد حومتك. اه كريم. اخي موح. اه خلاص سيبي. اخي موح. ها؟ ما غلطتش اخي راك موح معايا. ماشي موح معاك ماشي موح. انا عطاني هاد ال numéro قال لي نوضو. ماشي موح انا راك غلط. نوضتك واقيل. نوضتني والله نوضتني. بصح رمضان يا اخي. ها؟ رمضان. اه. ماشي رمضان. الو. الو. مازال ما نوضش. ها؟ مازال ما نوضش. هضر مليح مانيش نسمع فيك مليح. قلت لك مازال ما نوضش. شكون انتايا؟ كريم عطاني ال numéro قال لي نوضو. شكون كريم هذا؟ عطاني ال numéro قال هذا ال numéro تاع موح. اخي قلت لك ماشي موح حاب نخرج لك من التليفون. علاه بصح يا خويا تخرج لي من التليفون بسم الله الرحمن الرحيم بصح. وراك انت وراك نجي لك دوك نفهمك انا شكون. اه صح وجي انا وانا واش درت لك انا كي تجي لعندي يا خويا؟ اه وانا علاه بصح؟ قلت لك ماشي موح انا ما تفهمش تا. انا قلت لك نوض برك على جال رمضان برك باش تصوم يعني. ما نوضش انت واش تكون انت باش تنوضني؟ انا حبيت نوضك باش ندير يعني ندير فيك مزية يعني باش تصوم كي الناس رمضان. ما تخلينيش دوك نفطر عليك ارحم بابا. انا تفطر عليا يا خويا انا. زعفت عليا موح. موح. اسمع. زعفت عليا يا خويا. اسمع نهضر معاك. وشنو؟ اي. ما تزعفش يا خويا علاه تزعف عليا؟ عيط لي بال numéro تاعك، عيط لي بال numéro تاعك، ما تعيطليش من taxiphone ولا ما على بالي. ماشي من taxiphone يا خويا نعيط لك من الشركة بصح علاش راك زعفان يا خويا؟ خلاص عيط لي بال numéro تاعك. ايوا من بعد كي نعيط لك من ال numéro تاعي وعلاه؟ باش نعيط لك مور الفطور. علاه تعيط لي مور الفطور؟ باش نفهمك. يا عواشير على الشيطان. يا مانيش صايم دوك نقول لك. استغفر الله. وراك استغفر الله استغفر الله استغفر الله. خلاص خلاص ما تزعفش يا خويا، قول لي غلبك رمضان وخلاص وما نزيدوش يا خويا. وراك. خلاص دوكا غلبك رمضان خلاص ما يا خويا راك خوفتني خلاص. مع ابراهيم إربان officiel يغلبكم رمضان.